اليربوعي بعد ما عد النشرة الجوية، الناس ماتت بالغرق في جدة والسبة من البنية التحتية، ومين جدة قال ما لي دعوة، والمشكلة من هيئة المالية. يا راعي المعنى مدامك شاعر نبيك تكتب في العرب مرثية، وما دمت رسام ومسكت الريشة نبيك ترسم لوحة فنية فيها تجسد واقع اللي ماتوا وجثثهم فالأرصفة مرمية، ثم حطها في المعرض وبروزها وأوعدك تاخذ جائزة دولية. جتك المعاني واضحة واعذرني لأني أعاني مشكلة نفسية، مشكلتي إني منصدم في الواقع واجهل فروق الشعب والشعبية، ومشكلتي إني ما عرفت أجامل وتظهر علي النزعة الدينية. أكتب قصيدة فالغزل والقاها عقب انتهي منها السياسية. وإن كان تبغالك مثال اسمعني، غنيت فالمزيونة الحورية يما العيون الناعسة روفيبي لا تبلجين النور فالعتمية، كشحة جبينك مثل كشحة ساهر اللي خذالي صورته شخصية. وإن كان تبغالك مثال اسمعني، غنيت فالمزيونة الحورية يما العيون الناعسة رفيبي لا تبلجين النور فالعتمية، كشحة جبينك مثل كشحة ساهر اللي خذالي صورة شخصية، وانا بوسط خريص وسط الزحمة وامشي 100 والناس تمشي 100، واللي يزيد برقم ياخذ صورة ويراجع اقرب دائرة بنكية، واما يصير مسالم ويسدد ولا يسدد غصب بالجبرية. صارت جباية مال عيني عينك ما فيه لا رحمة ولا ماوية. يا مفتي الدولة نبيك بفتوى اصدع بقول الحق وانشر ضيه، من ياكلون اموالنا بالباطل وش حكمهم في النظرة الشرعية.